يهود البلاط هم وكلاء الحكام ومستشاريهم في الأمور التجارية والمالية في العالم الغربي، وهم من أهم الجماعات الوظيفية الوسيطة في عصر الملكيات المطلقة في أوروبا، خصوصا في وسطها في القرن السابع عشر. وقد ظهرت حاجة الأمراء الألمان إلى يهود البلاط لملء الفراغ الذي خلقه تفتت الطبقة الوسطى الألمانية، التي كانت قد وصلت إلى قدر عال من القوة قبل ذلك، ولكنها تفتتت إلى برجوازيات صغيرة تقطن في مدن صغيرة. وزادت العوائق الإقطاعية وتآكل جهاز الدولة الألمانية من هذه الحاجة. ومع قيام الإمارات الألمانية، حاول كل أمير على أن يطور إمارته، ولكن الطبقات والنقابات الإقطاعية التقليدية كانت تقف أمام سعي الأمير إلى فرض هيمنته وهيمنة الدولة على كل رعاياها وكل نواحي حياتهم. كما كان الأمير يحتاج إلى رأس مال لتنمية دولته أو إمارته وتنظيم إدارتها، أي أنه كان في حاجة إلى أدوات إنتاج وإدارة. وقد ظهر يهود البلاط ليملأوا هذه الفجوة، وليصبحوا أداة إنتاج وأداة إدارة. وكان يهود البلاط مرشحين لهذا أكثر من أي مادة بشرية أخرى لعدة أسباب. كان يهود البلاط يمتلكون رأس المال اللازم لعملية التنمية، كما كانوا جزءا من شبكة مالية ضخمة تسهل لهم عملية اقتراب الأموال المطلوبة. كان لدى يهود البلاط الخبرة الإدارية اللازمة لإدارة الإمارات الجديدة، كما أنهم لا يتمتعون بأي حقوق، سواء حقوق مواطني المدينة أو حقوق أعضاء نقابات الحرفيين أو الطبقات والفئات الإقطاعية. كذلك لم يكن هناك مؤسسة مثل الكنيسة تحميهم وتضعهم تحت رعايتها. كان يهودي البلاط يعيش في عالمين، فهو يهودي في المجتمع المسيحي، ولكنه في نفس الوقت غريب عن جماعته اليهودية. فهو في غربة مزدوجة، وليست له أي قاعدة جماهيرية أو أساس للقوة. لم يكن من الممكن أن يرث أبناء يهودي البلاط مكانته، كما هو الحال مع الأرستقراطية، بل لم يكن بمقدورهم أحيانا أن يرثوا ثروته، إذ كان الأمير يقوم بمصادرتها. كانت كل حقوق يهودي البلاط منحة من الأمير، يخلعها عليه حين يشاء ويحجبها عنه حين يقرر ذلك. كان يهود البلاط رجالا هامشيين لا حقوق لهم، ولا أساس من القوة ولا أمل لهم في الحصول عليها. ومن ثم فهم لا يهددون الأمير من ناحية، كما أنهم يشكلون أداته الإنتاجية والإدارية ذات الكفاءة المطلوبة من ناحية أخرى. وقد كان أول ظهور ليهود البلاط في إسبانيا عام 1492. كما يمكن القول بأن بعض كبار التجار اليهود السفارد في هولندا، ممن كانوا يعملون وكلاء لبعض الدول، هم أيضا من يهود البلاط، وكذلك بعض كبار الممولين اليهود في بولندا من يهود الأرندا. ولكن المصطلح بالمعنى الدقيق يستخدم في التاريخ الاقتصادي للإشارة إلى وكلاء الحاكم في عدد من إمارات وسط وشرق أوروبا في الفترة من بداية القرن السابع عشر حتى بداية القرن التاسع عشر. وقد استفاد يهود البلاط أيما استفادة من حرب 30 عاما، وظل نفوذهم في التصاعد ووصل إلى قمته مع توقيع معاهدة أوتريخت عام 1713. وكان مركز نشاطهم ألمانيا والنمسا وهولندا، ولكنه امتد إلى إسبانيا والبرتغال والدنمارك وبولندا. وكان يهود البلاط يعيشون أحيانا خارج الدول التي يخدمونها، ويعمل الواحد منهم وكيلا لعدة أمراء أو دويلات في آن واحد. وقد ساعد يهود البلاط الملك أو الأمير الذي يقومون على خدمته في التخلص من قبضة الأمراء الحديدية، وفي بسط نفوذه على أرجاء مملكته من خلال قوته الاقتصادية. وليس من قبيل الصدفة أن هذا النمط انتشر بعد عصر النهضة مباشرة، وهو العصر الذي بدأ فيه الانتقال من النمط الإقطاعي في الإنتاج والإدارة وتنظيم المجتمع إلى النمط الرأسمالي الحديث. وقد كان يهود البلاط ينظمون الشؤون المالية للملك، ويشرفون على سك النقود، ويقومون بجمع الضرائب له،
ويشرفون على الاستيراد والتصدير، ويشيدون المصانع التي تحتاج الدولة إليها، ومن أهمها الصناعات الحربية مثل صناعة سبك المعادن والبارود. كما قاموا بإدخال منتجات زراعية وصناعية جديدة في البلاد التي كانوا يقومون على خدمتها، بهدف زيادة موارد الدولة وتحويل ريعها الطبيعي إلى نقود. وعلاوة على ذلك، كان يهود البلاط يزودون الحاكم بالسلع الترفيهية التي يحتاج إليها، فيشترونها له من أسواق فرنسا أو إيطاليا أو هولندا أو الدولة العثمانية. كما كانوا يسدون احتياجاته المالية عن طريق بنوك أوروبا، حتى يتمكن الأمير من الإنفاق بسخاء على مظاهر الترف اللازمة. وكان يهود البلاط يعقدون الصفقات التجارية نيابة عن الحاكم، ويتولون البعثات التجارية والدبلوماسية، ويعدون له الميزانية، ويمدون الجيوش المتحاربة بالمؤن التي كانوا يحصلون عليها من بولندا وبوهيميا ومورافيا وأوكرانيا، ويدبرون له السلاح والذخيرة التي يحتاج إليها. ومعنى ذلك أن يهودي البلاط كان يطلع بوظائف وزراء الخارجية والمالية والحرب، وأحيانا رئيس المخابرات، في وقت لم يكن يعرف التقسيم الدقيق للعمل. وقد لعب يهود البلاط دورا مهما للغاية في اقتصاديات الإمارات والدويلات التي كانوا يقومون على خدمتها، خصوصا أثناء حرب 30 عاما، وذلك بسبب الشبكة التجارية اليهودية الممتدة في أرجاء العالم الغربي والعالم الإسلامي في ذلك الوقت. ففي القرن 17 الميلادي كان هناك يهود الأرندا في بولندا، الذين يعدون أكبر مصدر للمنتجات الزراعية آنذاك. كما ظهرت في نفس الوقت الجماعة اليهودية السفاردية القوية في هولندا وغيرها من الدول الأوروبية المهمة، والتي كانت تربطها صلات قوية باليهود السفارد في الدولة العثمانية. ومما وسع من نطاق هذه الشبكة أنها ضمت العديد من يهود المارنو، الذين كانوا يتحركون بسهولة باعتبارهم من المسيحيين، كما أن عددا منهم كان مسيحيا فعلا، ولكن تربطهم صلة قربا وعملا بعائلاتهم اليهودية. وكانت هذه الشبكة السفاردية الإشكنازية متعددة الجنسيات وعابرة القارات، ظاهرة فريدة من نوعها داخل أوروبا آنذاك، فكانت تمتد من شرقها إلى غربها، ومن وسطها إلى سواحلها على الأطلسي والبحر الأبيض المتوسط. وتشكل حرب 30 عاما نقطة مهمة وحاسمة في تطور الجماعات اليهودية في أوروبا وازدهارها الاقتصادي، إذ إن كثيرا من يهود البلاط راكموا الثروات أثناء هذه الحرب التي عصفت بأوروبا. فقد كانت الجيوش المتحاربة تحتاج إلى المؤن والمال في غضون فترة وجيزة، وذلك في عالم لم تكن فيه وسائل الاتصال على درجة كبيرة من الكفاءة والسرعة. ومن هنا لعبت الجماعات اليهودية دورا حاسما في خدمة كل الجيوش المتحاربة، وفي تزويدها بالقمح والماشية والأخشاب والعلف وغيرها من المؤن. وكان يهود الأرندا في بولندا يمدون يهود البلاط بالمنتجات الزراعية التي تحتاج إليها الجيوش المتحاربة، فيقوم يهود البلاط بتوزيعها وترتيب الاعتمادات المالية اللازمة من خلال أثرياء الجماعة اليهودية في هولندا وغيرها من الجماعات. كما كان يهود البلاط على استعداد دائم لشراء غنائم الجنود بأسعار مخفضة. كما أن هناك صغار التجار اليهود الذين كانوا يسيرون خلف القوات المتحاربة للمتاجرة مع الجنود. وكانت كل الجيوش المتحاربة تحتاج إلى خدمات أعضاء الجماعات اليهودية، ولذا لم يمسهم أي من الأطراف المتنازعة بأذى، بل كانت القوى المنتصرة تمنحهم منازل المهزومين أحيانا. ويقول المؤرخ البريطاني اليهودي إسرائيل ويلفسون إنها حقيقة تاريخية أن يهود أوروبا آنذاك استفادوا بالحرب من كل من الطرفين المتنازعين، فبينما كان يتم تمزيق ألمانيا وتدميرها، كانوا هم يستفيدون ويراكمون الثروات. ويلاحظ أن هذه الحقيقة صارت جزءا من الدعاية النازية ضد اليهود، فهم تجار حرب ومستفيدون منها.
لكن العنصرية النازية لا تكمن في تقرير الواقعة في حد ذاتها، وإنما في نزعها من سياقها التاريخي. فقد استفاد أعضاء الجماعات اليهودية لا بسبب طبيعتهم الإنسانية الخاصة، وإنما بسبب طبيعة وضعهم بوصفهم جماعة وظيفية وسيطة تلعب دورا أساسيا ومطلوبا داخل المجتمع. وقد استفادت الجيوش المتحاربة من اليهود بأشكال أخرى، إذ كانت تحول أعضاء الجماعة إلى جواسيس، وتستفيد من الشبكة التجارية في توصيل المعلومات. كما كان بوسع شبكة يهود البلاط الممتدة عبر أوروبا إلى الشام، التي تملك قاعدة من كبار وصغار التجار، الذين تربطهم علاقة وثيقة بالآلاف من صغار الباعة الجائلين، أن تدبر أي كمية من المعادن النفيسة التي يحتاجها الجيوش. ولكن العلاقة بين يهود البلاط والأمراء كانت علاقة نفعية تماما، فهم يستفيدون من علاقتهم بالحاكم ليحققوا الثروات ويحصلوا على المزايا، وهو بدوره يبقي عليهم بمقدار ما يستفيد من وجودهم، باعتبارهم مصدرا لا ينضب للثروة. يعتصر كميات كبيرة من أموالهم عن طريق الضرائب التي يفرضها عليهم، ومن خلال الهدايا التي كان يحصل عليها منهم في مناسبة تتويجه وفي غير ذلك من المناسبات. كما أنهم كانوا يشترون منه حقوقهم وامتيازاتهم نظير أموال طائلة. وإلى جانب هذا، كانوا يؤدون العديد من الخدمات للبلاط، أي أنهم كانوا أداة للتاج، لا تربطهم به رابطة وثيقة تتجاوز المستوى الاقتصادي النفعي. وكان كل يهودي بلاط يملأ فجوة وظيفية محددة، ويرتبط وجوده ومكانته بها، فإن انتفى وجود الفجوة انتفى وجوده. لكل هذا، كان الملك يتخلى عن يهود البلاط ويتخلص منهم عندما يشغل عنصر اقتصادي آخر وظيفتهم، كنشوء طبقة برجوازية محلية، أو اتساع نطاق رغباته بحيث لا يستطيع الممولون اليهود أن يفوا بحاجاته. وكان من السهل على الملوك التخلص من يهود البلاط، بل ومن كل الجماعات اليهودية، لأنهم لم يكونوا أصحاب رؤوس أموال ضخمة، وإنما كانوا أساساً عنصراً اقتصادياً إدارياً، تتبعهم شبكة اقتصادية ضخمة. ولذا، لم يكن أعضاء الجماعة يشكلون طبقة ذات نفوذ وكيان مستقلين، وإنما كانوا أداة استغلال تابعة ومرتبطة بإحدى الطبقات أو القطاعات الحاكمة. كما أنهم كانوا مكروهين من الجماهير باعتبارهم أداة الاستغلال المباشرة، ومن البرجوازية المحلية لأنهم يشكلون غريما لها، ومن النبلاء لأنهم أداة في يد الملك، يستخدمها لتدعيم نفوذه على حسابهم. ولم يكن لأعضاء الجماعات اليهودية أي علاقة حميمة بأي من فئات المجتمع. وكثيرا ما كانت أموال يهودي البلاط تصادر بعد موته، كما كان الأمير أو الملك يرفض دفع الديون التي عليه. أما الذي لم يفقد ثروته بهذه الطريقة، فقد أدت التحولات الاقتصادية إلى تهميشه أو إفلاسه، حيث لم يكن بمقدوره الصمود في حلبة المنافسة، وخصوصا أن استثمارات يهود البلاط كانت دائما مرتبطة بالدولة ولم تصبح قط مشروعا خاصا بمعنى الكلمة. لكل هذا، لم يلعب يهود البلاط أو أثرياء اليهود على وجه العموم دورا حاسما في نشوء الرأسمالية الغربية الرشيدة. ومع هذا، لا بد أن نقرر أن يهود البلاط بوصفهم جماعة وظيفية وسيطة، كانوا أقل هامشية من عبيد البلاط والتجار والمرابين اليهود، إذ تحركوا نحو المركز قليلا من الناحية الوظيفية والاقتصادية والحضارية. فكان يهود البلاط يندمجون حضاريا في المجتمع الذي يعيشون فيه، فيرتدون رداء أوروبيا ويسلكون سلوكا أوروبيا، ويتمتعون بحرية الحركة ولا يدفعوا أي ضرائب، ويتمتعون بكثير من الحقوق المدنية التي لا يتمتع بها بقية أعضاء الجماعة اليهودية، مثل حق شراء الأرض الزراعية، أو حق ركوب عربات تجرها 4 أحصنة، وهو حق كان مقصورا على النبلاء، كما كانوا يمنحون ألقابا لا تمنح إلا للنبلاء.
وكانت مصالحهم الاقتصادية مرتبطة تماما بمصالح الملك أو الحاكم أو الدولة، وكثيرا ما كانت تتعارض مع مصالح الجماعات اليهودية الأخرى، بل كان بعضهم يقف ضد هجرة اليهود إلى بلادهم، ويؤلبون الملك ضد المهاجرين الجدد. وقد كان يهود البلاط واعين تماما بالتحولات الثقافية والمالية العميقة في المجتمع الأوروبي، ولذا كانوا من أوائل العناصر التي رحبت بحركة التنوير اليهودية وشجعوا دعاتها. ويلاحظ أن كثيرا من أبناء يهود البلاط تنصروا، ربما بسبب الجو الثقافي الاندماجي الذي نشأوا فيه. ومع هذا، كان ليهود البلاط موقف القيادة والزعامة بين يهود البلد الذي يعيشون فيه، ولكنها كانت قيادة مفروضة من الخارج، وتستمد شرعيتها من نجاحها فيه. وكانت قيادتهم مطلقة، حتى أن أحد يهود البلاط أصر على أن تكون كل المناصب القيادية في إحدى الجماعات اليهودية مقصورة على أفراد أسرته، وهو أمر لم يكن شاذا في عصر الملكيات المطلقة. وقد وصف أحدهم روتشيلد بأنه ملك اليهود ويهودي الملك، وهو وصف دقيق لوضع يهود البلاط وعلاقتهم بكل من النخبة الحاكمة الغير اليهودية وأعضاء الجماعة اليهودية. وكان يهود البلاط يحتفظون ببعض العادات اليهودية مثل اللحية، لأن وجودهم الاقتصادي كان يتوقف على شبكة الاتصالات اليهودية. وكانوا يحاولون أحيانا الحصول لليهود على حقوقهم، ويشفعون لهم عند الحاكم كوسطاء. وكان أعضاء الجماعة اليهودية يتمتعون بقدر أكبر من الحماية والأمن من عامة الناس، بسبب العلاقة المباشرة بين الحاكم ويهودي البلاط الذي يوفر لهم هذه الحماية. وقد لعب يهود البلاط دور الوسيط بين حضارة الأغيار واليهود، وبذلك مهدوا لظهور حركة التنوير بين اليهود. وقد أصبحت وظيفة يهود البلاط وراثية، وتحولوا إلى أسر مالية أرستقراطية تتصارع فيما بينها على النفوذ والسلطة، وأصبحوا طائفة مغلقة يتزاوج أفرادها فيما بينهم ويستبعدون اليهود العاديين. ويمكن القول بأن صورة يهودي البلاط كعبقري ساحر، وكصاحب نفوذ يقرض الملوك والأمراء، قد تجذرت في الوجدان اليهودي في الغرب. وقد انتهى دور يهود البلاط بسبب تعاظم نفوذ الدولة المطلقة في أوروبا، وبسبب نجاحها التدريجي في تشديد قبضتها على مواطنيها، من خلال مؤسسات رشيدة تطلع بوظائف يهود البلاط، بالإضافة إلى ظهور برجوازيات محلية قوية تمتلك من رؤوس الأموال والخبرات الإدارية ما يفوق يهود البلاط. وأخيرا كان تقسيم بولندا ضربة للشبكة التجارية التي اعتمد عليها يهود البلاط. ثم جاءت الثورة الفرنسية بجيوشها وتقسيمها أوروبا إلى معسكرين متنازعين بمثابة الضربة القاصمة. ومن أشهر أسر يهود البلاط أسرة أوبنهايمر وجومبيريز، حيث حققوا ثروات كبيرة أثناء الحرب. ويلاحظ أنه مع نهاية القرن الثامن عشر، بدأ كثير من أبناء هذه العائلات يتحولون من يهود بلاط إلى أعضاء في الرأسمالية الرشيدة، ويتنصرون بأعداد كبيرة، أي يندمجون تماما في الحضارة الغربية. ومن الأمور التي قد تكون ذات دلالة رمزية، أن آخر يهود البلاط كان سولومون روتشيلد، من عائلة روتشيلد الشهيرة التي مولت النشاط الصهيوني في بدايته، وتحالفت مع الإمبريالية لإنشاء الدولة الصهيونية. وسولومون هذا هو الذي ساعد ميترنيخ زعيم الرجعية الأوروبية في القرن التاسع عشر على الاختفاء بعد سقوط النظم الرجعية تحت ضغط الحركات الشعبية والثورية. إن الدولة الإمبريالية حينما تنشئ علاقة قوية، فإنها في واقع الأمر علاقة نفعية توظف الدولة الراعية من خلالها العميل الصهيوني لصالحها. ولذا يمكننا أن نقول إنها تشبه في كثير من الوجوه علاقة الأمراء الألمان بيهود البلاط، وأن الدولة الصهيونية هي في واقع الأمر دولة وظيفية.